الآن نتكلم على اجتماع مجلس الوزراء. اجتماع مجلس الوزراء برئاسة رئيس الجمهورية ناقش المواضيع التالية. الرئيس عبد المجيد تبون طبعا ناقش مع الوزراء. أنا اللي يهمني مشروع قانون الأوقاف، طبعا هذا شؤون دينية ما نعرف لهاش. الموضوع الثاني تقرير المرحلة المتعلق بمدى تقدم الرقمنة، هذا الثاني ما يهمنيش بصراحة لأني ما نعرفلوش. أنا نروح وين عجبتني الأمور. بشأن مدى تقدم برنامج التدقيقات المتجددة نفس الشيء كي ما يهمونيش. تحيين حظيرة الهواتف الذكية نفس الشيء ما يهمونيش. اسمحوا لي كي نقول لكم حاجة ما تهمنيش معناتها مش مقتنع بها، ماشي ما تهمنيش معناتها كل شيء يهمني. أنا شتي نهضر في البلوطة، نهضر في الثقافة، السينما، نهضر في كلش. أنا وليت ما معزوزي هذاك تاع اللي يجيبوه في القنوات وين تحطوا تلقاه، أنا وليت أكثر منه. معناتها أنا مهتم بكل تخصصات وبكل القطاعات اللي تهم بلادي مهتم بها، ولكن عندما لا أحبذ النقاش أو مناقشة موضوع معناتها مش مقتنع به، وبالتالي أنا غير مقتنع بهذه الأمور. الأمر اللي مقتنع به طبعا هو النقطة الخامسة، السد الأخضر. هذا موضوع مهم ومهم جدا. السد الأخضر أمر السيد رئيس الجمهورية إعداد دفتر شروط خاص بعملية إعادة بناء السد الأخضر. قال لك استحداث شركات شبانية تشتغل في مجال التشجير، ممتاز جدا. والسد الأخضر يشمل مناطق الكثبان أيضا واعتبارها من مقالة الطريبي. موضوع في غاية الأهمية، شيء عظيم، شيء عظيم. نعم أنا مشني إيه كل شيء مهم طبعا، كل شيء مهم. قلت أنه شيء عظيم. السد الأخضر مشروع عملاق، وتكلمت على الموضوع هذا. قلت تمنيت لو أن الرئيس عبد العزيز بوتفليقة اللي كانت عندنا محبوحة كبيرة لو اهتم بالسد الأخضر، لأننا الآن نعاني معاناة كبيرة وكبيرة جدا من ظاهرة التصحر. الرمال التي كانت تصل إلى حدود لغواط وآفلو الآن راهي وصلت لبوغزول. كثبان الرمال تصحر وصل إلى بوغزول. إذا استمر الوضع على ما هو عليه راح نلقوه في بروقية، السنوات القادمة يوصل التصحر الرمل للبروقية. الآن راهو في بوغزول راهو يدور ثم. بوغزول ما بين القصى البخاري والسر راهو يلعب الرمل ثم، السافي والزفزافي راهو يلعب ثم. قبل في جيلي أنا في السبعينات والثمانينات الرمل كنا نشتاق ونشوفوه، يا إما نروحوا البسكرة أو نروحوا البوسعادة اللي هي فيها شوية رمل، أو آفلو لغواط والسارة، حدس حاري، حسي بحبح، ذيك المناطق، هذاك المنطقة يعني سد العجال، ذيك المنطقة حتى سيدي عيسى أو سموها سيد عين الحجل وكذا ما كاش الرمل، بالعكس كاين يعني جو كأنك راك في المتيجة، بالرغم من أنها هضاب عليا لكن تحس روحك. الآن الرمل وصل بوغزول، معناتها راهو تعدى والسارة، تعدى البيرين، تعدى سيدي عيسى، تعدى سيد الحجل، تعدى سيد العجال، تعدى كل هذه المناطق، تعداها على الأقل ب50 كيلومتر أو أكثر من 50 كيلومتر، تقريبا 100 كيلومتر، شيء خطير. إذن كان من المفروض التفكير في مشروع السد الأخضر قبل عقود وليس سنوات. يعني لا يتحمل المسؤولية تبون، بل يتحمل المسؤولية نظام بوتفليقة الله يرحمه، لأنه في التسعينات ما نقدرش نتكلموا لأنه كنا في حرب، وبالعكس الدولة كانت مضطرة مرغمة لحرق الغابات. نعم في بعض الأحيان الجيش كان يضطر لحرق غابات حتى يضيق على الإرهابيين ويجعلهم يخرجون من الغابة، لأنهم كانوا متوغلين في الغابة، لازم يحرقوا الغابة باش يخرجوهم في بعض المرات. نعم، ولكن بعد استتباب الأمن مع بداية 2000 2001 2002 كان من المفروض تكون الإسراع في إعادة تشجير الغابات وإعادة مشروع السد الأخضر، لأنه مشروع عظيم وعظيم جدا.